السلام عليكم. النهارده عايزين نتكلم على حاجة مختلفة شوية، مفيش ناس كتيرة أوي يعني اتكلمت عنها، أو تقريبا مفيش حد اتكلم عنها قبل كده، اللي هي أصل الشتايم المصرية. في بعض الشتايم وأنت بتقولها أنت بتبقى عارف معناها، والبعض التاني أنت مبتبقاش عارف معناها. النهارده بقى احنا هناخد اللي أنت مش عارف معناه ده ونعرفك معناها. هنبدأ كده بحاجة بسيطة كده في الأول، وبعدين هنبتدي نعلى شوية. اللي هو أول حاجة خالص جاتك نيلة. جاتك نيلة ديت بقى من الشتايم المؤرخين اختلفوا عليها جدا، وكل واحد فيهم طلع له تفسير معين وقصة اللي هي اتبنت عليها اصل الشتيمه دي. ففي ناس بيقولوا ان كان في نبات اسمه النيله. النبات دوت كان المصريين القدماء بيستخدموه في التحنيط، وكانت مرات الراجل المتوفي دوت بتاخد النبات دوت وتقعد تحطه على راسها وعلى جسمها وهي بتعيط في عمليه بتسمى بالتنييل. فهي كده بتتنيل. فلما اقول لك جاتك نيله معناه ان بقول لك يعني حد يموت لك بقى وتقعد تتنيل والكلام ده. في بقى روايه تانية بتقول ان النبات دوت دخل مصر في عهد محمد علي، وعلشان النبات دوت كان لونه ازرق وثابت جدا ما بيروحش في الميه، فبدا الناس ان هم يستعملوه كشتيمه زي الزفت والاطران والهباب والحاجات دي. الروايه الثالثه دي بقى بعيده عن نبات النيله خالص، ديت ليها دعوه بالنيل نفسه. قبل بنايه السد العالي في ايام الفيضان كان النيل بيجي بالطمي بتاعه، فكان الناس بياخدوا اولادهم اللي عندهم حمو النيل ويودوهم عند النيل عشان ياخدوا الطمي دوت ويضغطوا بيه، في عمليه برضو بتسمى التنييل نسبه للنيل. فاتنيل في الوقت دوت كان معناها اتعالج. هنسيب بقى موضوع النيل ده خالص، وهنبتدي بقى في حاجة تانية جديدة اللي هو الردح عند النسوان المصريين. في الردح بيبقى فيه شتايم كتيرة جدا انت بتبقى عايز تعرف معناها، بس انت متعرفش بتحكي عن ايه خالص. فالنهاردة انا هساعدك ان انت تقدر توصل للمعاني اللي انت عايزها. اول حاجه خالص بقى لما بيجي اتنين ستات كده عايزين ان هم يبتدوا يرضحوا لبعض، فقبل كده خالص بيبقى في نوع من انواع التهديد ده اللي هو بيقول لها ما تخلينيش افرش لك الملايه. اول ما تقول لها ما تخلينيش افرش لك الملايه، التانيه بيبقى عندها ردين: يا افرشي، لا والنبي ما تفرشيش. طب يعني ايه تفرش لها الملايه؟ الكلمه ديت جت من ايام ان الستات زمان كانوا بيلبسوا عبايه لف. لما اتنين بقى كانوا يتخانقوا مع بعض كان ده بتقوم قلع الملايه اللف ديت وفرشها على الارض، وتقعد بقى مستربعه لها وتقعد تشتم بقى وتعيش حياتها. فمعنى ان تخلينيش افرش لك الملايه ان هو انا هفضى عشان اهزقك، هسيب كل اللي ورايا واللي قدامي ومش هعمل اي حاجه في حياتي غير اني اقعد اهزقك بس. فمن هنا جت ما تخلينيش افرش لك الملايه. بعد كده بقى فرضا ان الست التانية قالت لها لا يا ست فرشي لي الملايه، انا عايز اشوف الملايه بتاعتك وهي بتتفرش، وعملت لها بايدها كده قال يعني مش مستعنيها. التانية هتقعد هتشتم وتخلص شتايمها، وفي الاخر هتقوم قايله لها يا عمر، ولازم هتتك في العمر ديت، وكل ما تتك في العمر كل ما يبان ان هي هزقتها اكتر. طب يعني ايه يا عمر دي؟ لما كان الفاطميين ماسكين مصر دول كانوا شيعة اغلبهم، فكانوا بيكرهوا سيدنا عمر بن الخطاب. فكان مثلا يجي الخطيب يقف على المنبر ويقوم قايل حكاية بتسيء لسيدنا عمر بن الخطاب، وفي الاخر يقوم قايل ايه وانت كنت فين يا عمر، ولازم برضو يشد في العمر. فمن ساعتها بقى المصريين كانوا بيستخدموا كلمة عمر ديت عشان يستهزئوا بحد ما. بس ده طبعا بعيد عن شخصية عمر بن الخطاب، لأن المصريين بيقدسوا آل البيت والصحابة معه. طبعا أول ما هتقول لها يا عمر ديت فهي كده تبقى فشخت التاني، فالتاني عايزة تاخد رد فعل، فهتقوم قايلة لها عمر مين يا العادي؟ عمر ده اللي فيد العادي ديت معناها ايه؟ يد العادي دي كلمة عربية فصحى منقسمة لقسمين: القسم الأولاني ألد والتاني العدة. فيعني ألد العدة يعني عدو اللدود، بس بقت يد العادي لما المصريين حرفوها شوية. أول ما تقول لها يد العادي التانية بقى هتقول لك لا ده أنا هعمل نفسي محترمة ومش هرد عليها، دي وليها شلق، وتاخد بعضها وتمشي. شلق ديت كلمة قبطية معناها مط. فالبني ادم الشلق دوت بيبقى بني ادم كلمته ممطوطه وممدوده كده، اللي هو ملوش كلمه يعني. بعيد بقى عن كل الهري ده، فرض ان انت قاعد بتلعب بلاي ستيشن انت وواحد صاحبك، فعمل كوره حلوه كده جاب جون، انت اتفاجئت، فهتقوم قايل له يا ابني الايه عملتها ازاي دي، وتتفاجئ كده. طبعا يا ابن الايه ديت شتيمه مش حاجه حلوه. الايه دوت دي كلمه قبطيه معناها بقره، فانت تقول له يا ابن البقره، بس هو عشان مش فاهم فيتبسط بيه. في بقى حبه كلام بسيط كده زي مثلا متول دي اساسا ما اسمهاش متول، اسمها اتول. وات وول دول كلمتين قبطيتين. الاولى اللي هي ات يعني عديم، وول النظر، فعديم النظر اللي هو ما بيشوفش. في عندك برضو مدهول على عينك، مدهول دي كلمة قبطية معناها مهمل. عندك بقى هلاس ديت كلمة يونانية اسمها هيليوس، بس احنا حرفناها خليناها هلاس معناها فاسد. بعد كده بقى عندنا كلمة عبيط ديت كلمتين قبطيتين، الأولانية اسمها ع والتانية بيط. ع ديت اللي هي حمار،
وبيط اللي هي شخصية. فانت لما تقول واحد انت عبيط اللي هو انت بتقول له انت شخصية الحمار، يعني انت حمار من الاخر يعني. نيجي بقى للجزء المهم جدا اللي هو كلمة احا. احا ديت كلمة ليها كذا طريقة في الكتابة وكذا طريقة في النطق، وكل طريقة مختلفة، وكل بتختلف برضو من بلد لبلد. الكلمة دي عالمية جدا مش مصري بس. فلو قلناها احا كده دي معناها انا حقا اعترض او انا حقي اعترض. انما بقى لو كتبناها احا كده فدي بتبقى انا ارفض حدوث هذا، من نفس المعنى برضو. وبرضو احا ديت مشتقة من كلمة، من اللي هو لما انت بتتلسع مثلا او في حاجة بتخبطك ولا كده فتقول يا كده بس. انما الكلمة ديت كلمة محترمة يعني مش وحشة. في الحكايات بقى اللي احنا بنسمعها وكده، فده بيقولك ان في العصر الفاطمي كانوا طلعوا قانون ان هم يقولوا كلمة احتج ديت محدش يقولها ابدا. فطبعا احنا من يومنا واحنا معارضين الفاطميين فغيرنا احتج ديت وخليناها احتاه. وبعد كده بعد فترة هم عرفوا ان موضوع احتاه دوت زي احتج، فمنعوا برضو كلمة احتاه، وبعدين خليناها بقى احنا احا. وبعد كده لما عرفوا فقالك بقى المصريين مش هيغلبوا فلغوا القانون دوت كله على بعض. طب كلمة أحا بقى اتقالت امتى؟ في مواقف مشهورة جدا. اتقالت في موقف مشهور جدا لما الرئيس جمال عبد الناصر طلع وقال ان هو هيتنحى، فالناس طلعوا وراه في مظاهرات وقعدوا يقولوا له أحا أحا لا تتنحى. وبكده نكون وصلنا لنهاية الحلقة. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب علشان توصلك الفيديوهات التانية، وممكن برضو تشوف الفيديوهات القديمة من هنا وهنا برضو، وتضغط هنا اشتراك للقناة. والسلام عليكم.